شنو اسمك؟ محمد. ما شاء الله، انا هم محمد. وش اسوي لك؟ ارقص لك مثلا؟ السؤال هو هذا مو سؤال، هذا صار حزوره. وهو؟ حيل قوية. اكو وحده صفرة، الفاكهة تاكلها القروده تاكلها. انتم هاي الكلاوات وين لقيتوها رحم والديكم؟ مشمش. قرد ياكل مشمش، علاوه قرد ياكل، لا فاكهة القرد ياكلها صفر. موز موز. يقول له مشمش. موز، ترى اصلا مي موز، الله لا ينطيك موز، تقول له موز. هسه خليته يسوي مي عليه، ينطي هناك مي، شوف هناك، شوف لك غير مكان، لا تروح بوجهي. مشمش. مشمش. الف مبروك، فزت ويانا هديه مقدمه من قناة الخلود، ان شاء الله تعجبك، بس ما بيها اكل، تسوي لك حمية غذائية. ضحكوا ضحكوا.